بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله مقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين محلقين رؤوسهم ومقصرين لا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل وكفى بالله شهيدا. محمد رسول
وكفى بالله شهيدا ما شاء الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت يا جميل. الله أكبر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لإيلاف قريش الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. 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 قل هو الله أحد الله الصمد ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ما شاء الله. ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
له كفوا أحد صدق الله العظيم ما شاء الله جدا ما شاء الله. بارك الله في صوتك.